سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق وعلى صراطك المستقيم وعلى آله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر الحق وعلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر الحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله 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 لا
وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله وصحبه المستقيم وعلى آله